السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتي في فيديو جديد. السوق راه طالع نحاولوا نجيبو لكم افضل العروض. متنساوش تخلونا لايك للفيديو وتوصلونا الى 1000 مشترك. نتوما عليكم بالدعم وحنا علينا بالخدمة. لنبدأ على بركة الله. عندنا سيارة اير 5 لاسيري نتاعها 1994، سيارة ايسونس، المحرك 1.1 بقوة 45 حصان، لا بواد فيتيس مانيال. سيارة ماشية 500 ألف كيلومتر، لون السيارة أحمر، كارت غريس صافية. مولاها راه يقول السيارة نقية. سعر السيارة 50 مليون ويحب يبرز بسيارة أخرى. السيارة من ولاية غيليزان، رقم الهاتف تاع صاحبها 07 82 37 92 15. عندنا سيارة ميغان دو كلاسيك لاسيري نتاعها 2009، سيارة مازوت، المحرك 1.5 بقوة 105 حصان، لا بواد فيتيس مانيال. سيارة ماشية 250 ألف كيلومتر، لون السيارة عسلي، كارت غريس صافي. مولاها راه يقول فيها شوية أفروا. سعر السيارة 68 مليون مع قابل التفاوض، يعني راهم فيها المساعدة. السيارة من ولاية عنابة الحجار، رقم الهاتف تاع صاحبها 05 60 36 44 69. عندنا سيارة كليو دو لاسيري نتاعها 2000، سيارة مازوت، المحرك 1.9 بقوة 65 حصان، لا بواد فيتيس مانيال. سيارة ماشية 121 ألف كيلومتر، لون السيارة أبيض، كارت غريس صافي. سعر السيارة 55 مليون، سعر ثابت. سيارة من ولاية تيزي وزو بني دوالة، رقم الهاتف تاع صاحبها 07 98 26 21 16. عندنا سيارة كليو ان لاسيري نتاعها 2000، سيارة مازوت، المحرك 1.9 بقوة 65 حصان، لا بواد فيتيس مانيال. سيارة ماشية 22 ألف كيلومتر، لون السيارة أبيض، كارت غريس صافي. السعر راهم يقول عطاولو مولاها 45 مليون ويحب يبرز بسيارة أخرى. سيارة من ولاية قسنطينة، رقم الهاتف تاع صاحبها 07 92 99 67 42. عندنا سيارة ايرفانتيا لاسيري نتاعها 1988، سيارة غاز، المحرك 1.7 بقوة 92 حصان، لا بواد فيتيس مانيال. سيارة ماشية 100 ألف كيلومتر، لون السيارة أبيض، كارت غريس صافي. سعر السيارة 45 مليون عاطيلو، والبيع راه مش بعيد. سيارة من ولاية البويرة عين بسام، رقم الهاتف تاع صاحبها 06 97 80 81 75. عندنا سيارة كليو دو لاسيري نتاعها 2004، سيارة ايسونس، المحرك 1.2 بقوة 75 حصان، لا بواد فيتيس مانيال. سيارة ماشية 180 ألف كيلومتر، لون السيارة أزرق، كارت غريس صافي. سعر السيارة 75 مليون ويحب يبرز بسيارة أخرى. سيارة من ولاية سكيكدا، رقم الهاتف تاع صاحبها 07 74 79 08 57. عندنا سيارة ميغان ان لاسيري نتاعها 2000، سيارة مازوت، المحرك 1.9 دي تي بقوة 95 حصان، لا بواد فيتيس مانيال. سيارة ماشية 111 ألف كيلومتر، لون السيارة أبيض، كارت غريس صافي.
السيارة فيها شوية بريكول، فيها موتور مريفيزي جديد، ما يسخن ما ينقص. سعر السيارة 58 مليون، السعر ثابت. سيارة من ولاية باتنا باريكا. رقم الهاتف تاع صاحبها 05 53 58 66 82. عندنا سيارة رونو اكسبريس لاسيري نتاعها 1993، سيارة مازوت، المحرك 1.9 بقوة 65 حصان، لا بواد، فيتاس ماني. سيارة ماشية 345,000 كيلومتر. لون السيارة أحمر. السيارة مولاه راهو يقول الصبيغة فيها ماشي حاجة. الموتور مليح، الكلاس جديدة، سبونسيو جديدة، رشاوة مكانش. راه يقول السعر تاعها 45 مليون مع قابل التفاوض، يعني راه فيها المساعدة، ويحب يبرز بسيارة أخرى. سيارة من ولاية ميلا. رقم الهاتف تاع صاحبها 06 72 99 29 18. عندنا سيارة نو اكسبريس لاسيري نتاعها 1993، سيارة مازوت، المحرك 1.6 بقوة 73 حصان، لا بواد، فيتاس مانيال. سيارة ماشية 646,000 كيلومتر. لون السيارة أبيض، كارت جريس صافية. سيارة مولاها يقول فيها شوية بريكول خفيف. سعر السيارة 37 مليون، سعر ثابت. سيارة من ولاية الجزائر زيرالدا. رقم الهاتف تاع صاحبها 06 61 48 22 65. عندنا سيارة كليو دو لاسيري نتاعها 2000، سيارة مازوت، المحرك 1.9 بقوة 65 حصان، لا بواد، فيتاس مانيال. سيارة ماشية 55,000 كيلومتر. لون السيارة أبيض، كارت جريس صافي. سيارة راه يقول مولاها ما شاء الله تاع كسيب، الموتور الله يبارك، روح وين تحب، السخانة والو، سبونسيو ما شاء الله، الصبيغة فيها في لافوال شوك. سعر السيارة 48 مليون ما قابل التفاوض، ويحب يبرز بسيارة أخرى. سيارة من ولاية بومرداس. رقم الهاتف تاع صاحبها 07 83 93 51 70. عندنا سيارة لاغونا دو ديناميك لاسيري نتاعها 2002، سيارة مازوت، المحرك 1.9 بقوة 120 حصان، لا بواد، فيتاس مانيال. سيارة ماشية 370,000 كيلومتر. لون السيارة مادي، كارت جريس صافي. سعر السيارة 70 مليون ما قابل التفاوض. سيارة من ولاية الجزائر ديال إبراهيم. رقم الهاتف تاع صاحبها 07 71 34 87 03. عندنا سيارة كليو كلاسيك لاسيري نتاعها 2001، سيارة ايسونس، المحرك 1.4 بقوة 75 حصان، لا بواد، فيتاس مانيال. سيارة ماشية 111,000 كيلومتر. لون السيارة أحمر، كارت جريس صافي. السيارة مولاها يقول راه الصبيغة في الأفوال على النقاء، الشوك ما فيهاش، فيها 4 رواظ جدد، سبونسيو جديدة، المحرك 10/10، وفيها الغاز من 2021. سعر السيارة 62 مليون عطاولو. السيارة من ولاية البوليدة. رقم الهاتف تاع صاحبها 06 58 64 09 11. عندنا سيارة بيجو 206 لاسيري نتاعها 1999،
سيارة ايسونس المحرك 1.4 بقوة 75 حصان، لا بواد فيتاس مانييل. سيارة ماشية 400,000 كيلومتر. لون السيارة مادي، كارت غريس صافي. سيارة مولاها يقول فيها الموتور معاود، هذا ما كان. سعر السيارة 53 مليون مع قابل التفاوض. سيارة من ولاية الجزائر بير توتا، رقم الهاتف تاع صاحبها 05 54 64 91 83. عندنا سيارة بيجو 306 لاسيري نتاعها 1997. سيارة مازوت المحرك 1.9 بقوة 71 حصان، لا بواد فيتاس مانيل. سيارة ماشية 100,000 كيلومتر. لون السيارة أبيض، كارت غريس صافي. سعر السيارة 35 مليون مع قابل التفاوض. يعني هاي ساعتكم فيها. ويحب يبرز بسيارة أخرى، سيارة من الجزائر عين النعجة، رقم الهاتف تاع صاحبها 05 53 49 49 42.